السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل اخواتي وحبايبي الغاليين. يا رب تكونوا في احسن حال في اتم صحة. النهاردة ان شاء الله هعمل معاكم صينية الفراخ دي. زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله، شكل جميل، وجربناها كانت جميلة جدا، عجبت الكل عندي، وطريقتها بسيطة جدا وما بتاخدش كمان وقت. بصوا بقى الصوص بتاعها عامل ازاي. الصوص يعني ناعم جدا، والفراخ كمان شاربة من الصوص، وكان طعمها جميل جدا. وبصوا طريقة التسوية بتاعتها عاملة ازاي. انا بس مش قادرة اقطع لانها لسه طالعة من الفرن سخنة قوي. النهاردة هنعمل صينية الفراخ بالبصل المكرمل، طريقة سهلة جدا. يلا نشوف بقى الطريقة بتاعتها. هنا انا معايا دي وراك فراخ، غسلها كويس ولفها كده بشوية ملح، ما بنقعش في مية، بلفها كده بشوية ملح، واعصر عليها ليمونتين بالقشر بتاعهم واسيبهم كده ساعتين. وبعد كده بقى اخدها اغسلها تاني. ممكن تعمليها برضو بفراخ سليمة، تقطعيها وتعمليها بنفس الطريقة. وهنا كمان بقى البصل بتاعي انا مقطعاه جوانح، قطع كبيرة كده، او ممكن تقطعيه كمان حلقات. الوصفة ديت مطلوب فيها البصل كتير، ده معايا حوالي كيلو وربع. خدت البصل بقى كده بالصينية على البوتاجاز. تعمليها بقى على نار عالية عادي. ضفت بقى شوية زيت كده صغيرين، لان الفراخ كده كده بيبقى فيها بتنزل برضو الدهون بتاعتها، فانا يعني عايزة الصوص بتاعي يبقى خفيف كده ما فيهوش دهون كتير. وهنا هنزل التوابل بتاعتي، شوية ملح وشوية فلفل اسمر، وكمان معلقة سكر اللي انا هستخدمها عشان اكرمل بيها البصل. كمان معايا كيس البهارات ده، بتجيبيه من عند العطار، دي بهارات فراخ. ضفتهم على البصل، كان مديه ريحة جميلة جدا. ببدأ بقى اقلب البصل كده لغاية ما يعني يستوي شوية. بضيف عليه شوية مية، ضفت حباية واحدة من الطماطم، قرن فلفل رومي، ونزلت الفراخ وبدأت اقلبها بقى كده من فوق لتحت. وكل ما بتنشف المية ببدأ انزل شوية مية حبة بحبة كده. شوفوا بقى الفراخ كده واخدة اللون اللي هو بتاع البصل. طبعا البصل بدأ يكرمل معايا كده اهو، دخل في اللون اللي هو البني الفاتح. شوفوا الفراخ واخدة اللون ازاي، لاني بقلبها من هنا لهنا. وبرده لو احتاجت مية بديها مية، لان انا كده انا بسويها على البوتاجاز. بعد كده دخلتها الفرن، خدت الوش اللي حضراتكم شايفينه ده 10 دقايق بس. ممكن كمان يعني لو عايزة تعملي الصوص كده بطعم حار، ممكن تضيفي شوية شطة او فلفل حار، زي ما انت عايزة. شوفوا بقى الصوص بتاعها ناعم وجميل ازاي. ده تغمزيه بقى بالعيش الطري يبقى جميل جدا. لو عملت جنبها شوية رز بشعرية او رز حبة وحبة، او بالعيش والسلطة، بتبقى جميلة جدا. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولو انتوا جداد في قناتي اتمنى تنوروني باشتراك في القناة. ولو عجبكم الفيديو لايك حلو كده، والقاكم بخير مع وصفة جديدة ان شاء الله.